جل المنادي ينادي ينادي يا عبادي. انتوا برنامج مسلم صح؟ برنامج مسلم في الشارع. عليك عم اللهم بارك، صوته جميل، كنت عايزك تسمعه. عم حضرتك؟ طيب تمام، اتفضل يا شيخ. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. الله الله. يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. اللهم بارك. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم. والله حاسس كأني بسمع الشيخ الطبلاوي بالظبط. أكمل يا مولانا. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون يطاف عليهم بصحاف من ذهب. الله. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين. اللهم بارك، اللهم اجعلنا معهم. وأنتم فيها خالدون. ما أنا بقول الطبلاوي ومحدش مصدق. اللهم بارك. طيب ممكن تسمعنا حاجة مرتل؟ ترتيل؟ ترتيل. اتفضل يا شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون. وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون. وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. احسنت يا مولانا والله. ربنا يحفظك. بس انت من شويه قلت لي ان تقريبا حضرتك بتقول ابتهالات صح؟ طب ممكن تسمعنا حاجه؟ سيدي يا رسول الله سيدي يا حبيب الله. اللهم بارك. يا نور عرش الله يا رحمة المهداة
المزداه والسراج المنير والشافع المشفع في اليوم العسير يا رسول الله. الله، حضرتك جاي لنا من الزمن الجميل. اللهم بارك، ما شاء الله. اسم حضرتك قلت لي ايه؟ منتصر عبد الحميد أحمد. الشيخ منتصر، ما شاء الله والله. طيب عاوزينك تقدم نصيحة للشباب بتاع اليومين دول. نصيحة للشباب يبعدوا عن اللي يغضب ربنا ويمشوا في طريق ربنا، ربنا هيفتح عليهم من كل الابواب. دي اهم والله حاجه. يعني لخصت كل حاجه. ربنا يحفظك. وشكرا لحضرتك على التقديمه الجميله دي للحاج. ربنا يحفظ. لا رايح فين؟ احنا لسه ما خلصناش. لسه احنا عاوزين يعني، احنا طبعا مهما سمعناك مش هنشبع من صوتك. خليك يا حبيبي. فاحنا عاوزين نختم معاك بقى كده بحاجه حلوه. ماشي يا حبيبي. يلا. روحي بحبك في الضياء تهيم. الله. روحي بحبك في الضياء تهيم. يا سلام. والشوق مني في هواك عظيم. والقلب مسرور بذكر محمد في ذكري نور وفيه نعيم. الله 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 زاد محمدا تعظيما. فصلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بجد انت سلطنتني والله. الله يرضى عليك. ربنا يحفظك ويبارك فيك. احنا اتشرفنا جدا باللقاء الجميل مع حضرتك، ونتمنى نشوفك في لقاء تاني. حضرتك عندك صفحة على الفيسبوك الشيخ منصور الطبلاوي، هنحط لكم لينك الصفحة في التعليقات ان شاء الله. اتمنى تدخلوا تدعموا الشيخ، وبجد يعني من الاصوات اللي تستاهل. ربنا يحفظك ويبارك فيك. اتشرفنا جدا باللقاء الجميل ده مع حضراتكم. سعيد جدا ان انا اتعرفت بحضرتك والله. والله احنا سعداء اكتر والله. شكرا لحسن استماعكم. كان معاكم اخوكم محمد زكريا من برنامج مسلم في الشارع. السلام عليكم.